قد قامت الصلاة قد قامت الصلاة. تكبيرة الإحرام يا الله أكبر. تكبيرة الإحرام. وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أنزلناه في ليلة القدر وما أدراك ما ليلة القدر. ليلة القدر خير من ألف شهر. تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر. سلام هي حتى مطلع الفجر. الله أكبر. سبحان الله. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الحمد لله. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. كذلك الله ربي. لا إله إلا الله. سبحان الله رب السماوات السبع ورب الأرضين السبع وما فيهن بينهن رب العرش العظيم والحمد لله رب العالمين. اللهم صل على محمد وآله الطيبين. اللهم اشغل الظالمين بالظالمين واجعل المؤمنين والمسلمين
سالمين موفقين لطاعتك في عافية منك يا أرحم الراحمين. اللهم صل على محمد وآله الطيبين. الله الله أكبر. سبحان الله. سبحان الله. اللهم صل على محمد وآله. اللهم لعن قتلة أمير المؤمنين. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. سبحان الله. سبحان الله. سبحان الله. سبحان الله. سبحان الله. الله أكبر. الله الله أكبر. سبحان ربي الأعلى. سبحان الله. سبحان الله. اللهم صل على محمد وآله وافعل بنا ما أنت أهله ولا تفعل بنا ما نحن أهله يا أهل التقوى والمغفرة يا أرحم الراحمين. الله أكبر. الحمد لله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وآل محمد. السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته. السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما.